السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبحكم الله بالخير. قال الخطابي رحمه الله تعالى: وقد روي لنا أن الوليد بن عبد الملك وأخاه مسلمة تنازعا بذكر الليل وطوله، ففضل الوليد أبيات النابغة في وصف الليل، وفضل مسلمة أبيات امرئ القيس، فحكم الشعبي بينهما، فقال الشعبي: تنشد الأبيات وأسمع، فأنشدوا للنابغة: كليني لهم يا أميمة ناصبي، إلى آخر الأبيات. ثم أنشدوا لامرئ القيس: وليل، من المعلقة طبعا: وليل كموج البحر أرخى سدوله، إلى آخر الأبيات. قال: فركض الوليد بن عبد الملك برجله، فقال الشعبي: بانت القضية، يعني أن الحكم لأبيات امرئ القيس. قال الخطابي: افتتاح النابغة قصيدته بقوله: كليني لهم يا أميمة ناصبي، متناه في الحسن، بليغ في وصف ما شكاه من همه وطول ليله. ويقال إنه لم يبتدئ شاعر قصيدة بأحسن من هذا الكلام. وقوله: وصدر أراح الليل عازب همه، مستعار من إراحة الراعي الإبل إلى مباتها، وهو كلام مطبوع سهل يجمع البلاغة والعذوبة، إلا أن في أبيات امرئ القيس من ثقافة الصنعة وحسن التشبيه وإبداع المعنى، وهو كلام مطبوع سهل يجمع البلاغة والعذوبة، إلا أن في أبيات امرئ القيس من ثقافة الصنعة وحسن التشبيه وإبداع المعاني ما ليس في أبيات النابغة. إذ جعل لليل صلبا وأعجازا وكلكلا، وشبه تراكم ظلمة الليل بموج البحر في تلاطمه عند ركوب بعضه بعضا حالا على حال، وجعل النجوم كأنها مشدودة بحبال وثيقة وهي راكدة لا تزول ولا تبرح. ثم لم يقتصر على ما وصف من هذه الأمور، حتى عللها بالبلوى ونبه فيها على المعنى، وجعل يتمنى تصرم الليل بعود الصبح لما يرجو فيه من الروح. ثم ارتجع ما أعطى واستدرك ما كان قدمه وأمضاه، فزعم أن البلوى أعظم من أن يكون لها في شيء من الأوقات كشف وانجلاء، والمحنة فيها أغلظ من أن يوجد لدائها في حال من الأحوال دواء وشفاء. وهذه الأمور لا يتفق مجموعها في اليسير من الكلام إلا لمثله من المبرزين في الشعر.